السلام عليكم. وماني القناة ديالي، تبارك الله عليكم. تنحييكم كاملين من طنجه للكويره. كنتمنى نلقى كلشي بخير وعلى خير. اسكوا سماينو عقبال الايمان، تبارك الله عليكم. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو اللي غادي نشارك معكم، وجيت عند ولدي يوسف اللي كيعيط لي كل عام، كيقول لي ضروري خصك تجي باش نديرو هاد البركة هادي. ملي تحول لهاد المحل وهو كيطلب مني نجي وما قسمش الله حتى لدابا. ايوا المهم كنتمنى هاد الفيديو ان شاء الله تفرحوا به كما فرحنا، وكنتمنى ان شاء الله يا ربي نكونوا في الحسن الظن ديالكم، ومرحبا بكم معنا. ومرحبا بامي فاطمه. السلام عليكم. وتحية واسكاسه مباركي، وغادي نقولها لك في الميكروفون. تحياتي، السلام عليكم. السلام عليكم. كي دايرة امي فاطمه؟ لاباس عليك؟ لاباس عليك؟ اسكاسه مباركي. علينا وعليك. اسكاسه مباركي الامازيغ ديال العالم، الامازيغ ديال المغرب، ديال كل شيء. ومرحبا بكم عندنا في قناتنا، القناة ديال امي فاطمة قاسي والقناة ديال مايكل ازرو اللي ديما كتبغيكم تكونوا في احسن الاحوال. ومرحبا بكم معنا في هذه المناسبة ديال اسكاسه مباركي. غادي نسولوا امي فاطمة على العادات والتقاليد ديالها، وغادي نختموها معكم ان شاء الله بواحد المقطع الاحدث اللي هو ناشط. ان شاء الله. نسولوا دابا امي فاطمة ان شاء الله. بالنسبة لهذا الشيء كيفاش، هاكي الميكرو باش. بسم الله، السلام عليكم اماني القناه، مرحبا بكم معايا عند السي مايكل، تبارك الله عليه. ايوا كنتمنى هذا الشيء يعجبكم ان شاء الله. غادي نقدم لكم كاع هذا الشيء اللي علاش سول لي السي مايكل. اوليدي هذا القمح هذا البركة كنرطبوه في الماء هو والحمص والفول، وهذا الفقع هذا. اش وهذا كيتسمى هذا؟ هذا راه الفقع. تيتسمى الفقع. الفوقع هذا راه كنديروه حنا في الحريره، كنديروه في الطعام، كنديروه حيت يكون خضر، كنديروه في الطاجين، كنديروه. المهم شي حاجة حنا عندنا في البلاد راه شي حاجة اللي كناكلوه النيت، ونديرو الترمينه ونديرو كل شيء. تبارك الله عليك. وها الطعام ديال البلاد، مرحبا بك ديال الوالدة حتى هي. الله يعطيك الخير، الله وها يرحم. شوية البركة ديال التمر. الله يرحم. وهذه راه هو وقت سيدنا موسى، راه كل شيء كيديرها في هاد الشتا هادي، راه الحمد لله راه شي حاجة اللي كتعجب كاع المغاربة. ورقة سيدنا موسى كينصبوا بها الناس، كيديروها في الحريره، كيديروها في الطعام. ومرحبا بكم، وكنتمنى ان شاء الله هاد الجماعة ديالنا تعجبكم. اي مزيغ كله طبيعة الحال. مالك النبي مزيغ من طنجه حتى الكويره كنحتفلوا بهذا العام ديالنا وكنفرحوا به، وخصنا هاد التقاليد ما عمرنا نفرطوا فيهم الجيل للجيل، وحتى نخليو هاد الشيء لوليداتنا ووليداتنا يخليو لوليداتهم. المهم هاد الشيء راه لقينا عند الجدود ديالنا. ونخلي الهضرة لستي مايكل. مرحبا، انا ما غادي نزيد والو على هضرتك، غنقول لهم عرفتي شنو، تفضلي يا امي فاطمة دير لهم شي مقطع ديال الاحدث. ان شاء الله. نشطوهم ونشطو إن شاء معاهم. الله. تفضلي، مرحبا بك. يرحب بك الخير. تفضلي يا امي بسم الله. فاطمة. بارك الله. وتحية للجميع وتحية كاع بغيناكم تشجعوا لنا القناة ديال امي فاطمة، مسكينه راه كتقاتل باش تحاول توصل لكم التقاليد، المهم المساعدة تستاهل هاد السيدة هذه عزيزه علينا، الله يجازيكم بخير. والان غنخليكم مع المقطع الامازيغي الاحدوسي الناشط، ياك امي نشطوا شوية. شوي شوية ونعطيو للمغاربة شي شوية ديال يلا، تحيز، سير على شي الله. شوية ديال النشاط. الله على النبي. ايوه. لا تخمم خاوة لا تخمم وامشي تسوالي في لا تخمام خامة لا تخمام وامشي تسوالي هذا اللي تقولي لا تخمام خامة لا تخمام وبيت ويا لا تخمام خامة لا تخمام وامشي تسوالي في لا تخمام خامة لا تخمام وبيت ويا لا تخمام خامة لا تخمام وامشي تسوالي لا تخمام. وبيت لا تخمام. لا تخمم خاوي لا تخمم. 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 ولا تخمم. فاطمة وغادي نخليكم دابا مع واحد التمويت ديال لاله فاطمة راه موجدها لكم بهذه المناسبة، فلتتفضلي. ايوا سيري على الله. ايوا يا ربي ما يتخناق ربي يا وصحتي الوتايا يا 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 تويت يا موالي مدي غصارزن يا وترغسني ربي يا العفوي والعوانق يا ونا يخشى السنايا ونا يخشى رباوي ويا إذا سعايا وان من يغسل نسربي عفويا. والسلام عليكم وذا تمنى العفو يا ربي ولا غرتنا الصحت نسيت السومانت الصحت والصحت اوا والنامي تشيت الصحت تشيت الغصان تشيت الحياة ونا غرتنا الصحت غرس الداب غرس الدنيا غرس كل شيء. ايوا الله يغفر لنا ولكم والجميع المسلمين. السلام عليكم والعفو يا ربي والرحمة الله. واسكا سمباركي واسكا سمباركي المغاربة والامازيغ والعالم وتوروت وتغزي. تبارك الله عليكم. السلام عليكم السي مايكل. تبارك الله عليكم سيدنا، شكرا وتنتمناو لكم دوزوا معنا احسن الاوقات، وان شاء الله فيديو اخر. ونطلب منكم عفاكم تسجلوا لنا القناة ديال امي فاطمة، راه شحال هادي كتقاتل عليها. وشكرا شكرا لكم بزاف، الله يعاونكم. باي باي عليكم وكونتي ومونجيو. نسينا كونتي مونجي.